46 مركب كيل عنده عامين تو. كان الطبيب الوزارة باش جاي كل موعد يديني 3 شهور. ما راحت شيء. كليل هذا ما نعيش بيه. عندي عامين تو مركب كليل هذا ما نعيش بيه. زيد مرض. طيحة دنيا يعني تقعد الكلوب تتكسر بالولية وكتفي. قاعد هكاك معك عامين داخل. قاعد يشري امي وحدنا انا امي هذا من تسيتنيها من تسيتنيها كبيرة امي هذه كبيرة. وحدنا قعدنا في البيت بيت وحدنا لا انا لا كوجينة لا انا تلاتة لا انا حتى شيء. وانا مريض على الاخر لحمي كل يوجع فيها على الاخر. يعني نمشي على ساقية ولاني نحكي. هذه عندي كبير. عليك تعاوننا في خويا أنا اسمي وحيدة يوسف وأمي عايشة جزيرة. أمي عمرها اشتغلت 90 سنة وخويا عنده إعاقة. حبوا عليكم كان متراوش منا تعاونونا فيه. راهو هو من أصله معاق شوية من وذنيه وتويكا طاح زاد شل كله. فماش كان متراوش منا شكون اللي ينجم يعاوننا شوية يعاوننا فيه وملقاوش إمكانية اللي تديوهونا للطب. رانا نعالجو فيه عامين بالدليل ولا يمشي على ساقيه لا يقعد لا وانا مرا كبيرة وتعبت انا بيدي تعبة فيه على الاخر. سلمت في داري وسلمت في ولادي وليه بخويا. ما نطلب من الناس اللي ينجموا يعاونوني عليه يعاونوني يهزونا نديو فيه البنزرت للطبة ونديو فيه ونجيبو شيء ما فما إمكانية اللي باش يبرى وكل شيء. وقعدوا الطبة يديو فينا ويجيبوا ما تحصلنا على حد شيء. وما عندنيش رانا في بيت وحدة لا نكسبوا شكل تواليت لا نكسبوا حتى شيء. أنا وأمي قاعدة أهو ما عندنا وبحذينا ودبوزقة صفرة نمشيو للجيران باش حشاك نستراحوا. وانا قاعدة معاها ونية قدست على امي وعلى خويا خاطر مريض نجم نعمل حتى شيء. وما عنيش لا عنا ناقصين من كل شيء. ما عناش باش نعاونوه ما عناش باش نداويوه ما عناش باش نهزوه. كل جمعة 10 أيام نهزوه راس جبل. ما حدش مرتاح ازاي بندور عالفرحة واحنا بندور في جراح. ما حدش مرتاح بنعيش نتمنى نروح سكة وسكك مختلفة بتتراح. ما حدش مرتاح ازاي بندور عالفرحة واحنا بندور في جراح. ما حدش مرتاح بنعيش نتمنى نروح سكة وسكك مختلفة بتتراح. يظهر عذاب الحب الله استحلنا ومفرقين روحنا في مليون اتجاه. واللي بيبكي علينا قصادنا ومش شايفينه بعينينا وبنبكي على اللي راح. يظهر عذاب الحب الله استحلنا ومفرقين روحنا في مليون اتجاه. واللي بيبكي بيبكي علينا قصادنا ومش شايفينه بعينينا، وبنبكي على اللي راح ما حدش. احنا من غار ملح نهج جمال كبير.